Thank you. قبل تقريبا 6 شهور كنا في بيروت ضمن مجموعة طالعين نقرأ قصص للأطفال في مناطق نائية في الجبال. فكان معايا فاطمة شرف الدين وسمر براج وبعض المؤلفين والرسامين. فطلعنا المنطقة ما فيها كهرباء، اللي جاي من بيروت يعرف هذا الشيء. فمناطق نائية، وفاطمة شرف الدين ماسكة كتابها وسألت الأطفال، قالت لهم مين يعرف هذه القصة اللي أبغى أقرأ لكم إياها. فبين الأطفال الصغار لقينا يد تطلع كده صغيرة، وخرنا ولا بنت قالت أنا. فقلنا لها مين أنت؟ من وين تعرفي هذه القصة؟ هل عندك القصة في البيت؟ قالت لا. طيب في المدرسة؟ قالت ما أروح المدرسة. قلنا لها من وين تعرف القصة هذه؟ قالت لمسة. حرجع لكم على موضوع لمسة، بس حاخدكم على قصة تانية. في 1995 كان في مسابقة للرسم، فقررت أدخل فيها. طبعا أنا مش رسام، بس فضولي أخذني للمسابقة هذه. بدأت كلنا جلسنا وأشوف الرسامين كل واحد يطلع معداته وأشياء وكذا. فجلس معي ورقة وقلم وشوية ألوان. بدأت المسابقة وبدأت أشوف الشخص اللي قدامي، كان الشغف فيه كانت شخص يعني غير أنها جميلة، كانت شغوفة جدا باللي بترسم وبتكتبه. فشفت هذا المنظر وتذكرت كلمات كده جت استحضرت في بالي، يمكن تعرفوها. تقول: في حياتك يا ولدي امرأة سبحان المعبود، فمها مرسوم كالعنقود، ضحكتها أنغام وورود، والشعر الغجري المجنون، وتعرفوا الباقي. المهم، وأنا قاعد أسمع هذه الكلمات في بالي وأشوف هذا المنظر الشغف في الآرت، رسمت اللي شايفه وقدمت المسابقة حقتي الصفحة. بعد شوي أتفاجأ أنه اللوحة حقتي كانت من اللوحات اللي حصلت على المراكز الأولى في المسابقة. فرحت عند الجاجز قلت لهم إيش اللي صار؟ أنا جاي كده بالغلط، يعني داخل فضول، إيش اللي صار؟ فقالوا أنت قدرت توصل لنا فكرة ووصلت لنا صورة إحنا ما كنا شايفينها. فكانت الزاوية اللي أنا رسمت منها بهذه المشاعر اللي جتني والمنظر اللي شفته خلاني أوصل لأنه أخذ جائزة في هذيك السنة في 95. اكتشفت في هذاك اليوم أني عندي موهبتي مش في الرسم ولا في التأليف ولا في التصوير ولا في أي واحدة من هذه المجالات الإبداعية. فأنا ماني عارف ليش أصلاً نقاط عزموني وكيم وحصة، يمكن كانوا نعسانين، بس لا، الفكرة أنه لقيت أنه عندي موهبة في أنه أخذ شيء جمالي وشيء إبداعي وأوصله إلى مجموعة أكبر عشان نحل مشكلة لها دخل في المجتمع ونرجع نفيد المجتمع بطرق غير تقليدية. فمن هذا المنطلق بدأت أبحث وين بدأ الإبداع، وين بدأ الجمال العربي، الإبداعات. فتأملت في العصر الذهبي ودرست سير العظماء ودرست المبدعين. فبدأ حماسي يزيد وشغفي يزيد، قلت ممكن أبدأ من هناك، وتحمست. طبعا كل شيء أسويه يعني بناء على الحماس. أنا إذا ما أتحمس ما أصحى من النوم. ممكن المبدعين يعرفوا إيش قصدي، تمام؟ فاتحمست جدا وارتفع درجة الحماس عندي، وبعدين هبطت. وصلت إلى سقوط الدولة العثمانية والحروب وانشغالنا بالدين والسياسة والتكفير يعني كل الأشياء اللي بنعيشها. واليوم الصباح سمعنا عن فرنسا كمان ولبنان أمس. فانشغالنا هذا دمر حماسي. مين عنده سكري يعرف كيف لما يكون السكر يهبط؟ فهبطت الحماس عندي. بعد شوي قلت طيب من وين نرجع نبدأ؟ من وين أبدأ أفكر؟ فاكتشفنا، يعني تأملت ووصلت لمرحلة النهضة. كيف إنه اتاخذ العلم والأشياء اللي عملناها الجميلة في العالم العربي ووصلت لأوروبا، ابتداء من إيطاليا، ليوناردو دافنشي، مايكل أنجلو، أخذوها وطوروا عليها. فبدأ الحماس يرجع يعني، وبدأت أشوف ألوان وبدأت أشوف الدنيا حلوة. بس مع هذا شيء خارجي. فقلت طيب إحنا إيش سوينا؟ أبغى أحمس حالي، يعني قاعد أدور على شيء أقدر أستخدمه
وأوظفه في مجتمعنا في عالمنا، وصلت إلى صندوق العجب ويا للعجب. هذا اللي تشوفوه هو صندوق العجب، ويقال له صندوق الفرجة أو صندوق الدنيا، هذه الأسامي المتعارف عليها. هذا الصندوق لما شفته كان عندي شعر، قعدت أنطنط وأشد شعري لين ما صار منظري كذا، تمام. بس الشاهد الموضوع إنه جدا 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 ألهمني هذا الاختراع، لأنه كان في 1760 تقريبا، إذا في مؤرخين ما يدقوني على التاريخ، بس 1760 شوهد، يعني بدأنا نشوف هذا المنظر في شوارع مصر وبلاد الشام. هذا المنظر اللي كان البوكس، هذا الصندوق الحجمه كده، كان يوقف الحكواتي صاحب الصندوق، كل واحد عنده صندوق ويمشي فيه، يتجول ويفتح في الشارع الدكان حقته، ويجوا الأطفال والشباب يحطوا عينهم ويتفرجوا من المنظار هذا، والحكواتي قاعد يسرد القصة من فوق، ونشوف أنواع الفنون جوا تصير. إيش كنا نسوي إيش كانوا يسووا بصندوق العجب أو صندوق الدنيا أو صندوق الفرجة؟ يوصلوا فكرة، يوصلوا معلومة، يوصلوا خيال، يدخلوك في عالم بعيد عن الحاجات اللي تكلمنا عنها المأساوية. فانبسطت جدا وتحمست وقلت طيب إيش سوينا بعد كده؟ بعد هذه المحطة العظيمة إيش سوينا؟ فرجعت أدرس، ووصلت لأنه في نفس الوقت هذا كان الغرب بدأ ينشئ صناعات وبنية تحتية قوية لكل مجالات الإبداع والعلوم والمعرفة في الحياة. يعني بدأت تطلع المتاحف، المطابع، الميوزيومز، كل ما نتخيل إليه، الجامعات، الكذا، بدأ ينشئوا قطاعات كاملة متكاملة بمباني، بمعدات. قلت طيب إحنا كنا في صندوق العجب، سوينا اختراع جميل جدا، بس وين وصلنا اليوم؟ ما لقيت، يعني وقفت على المحطة هذه، يعني وصلت please mind the gap، يعني وقفت كده، مش عارف أنط على المترو مرة تانية أحصل نقطة بعد كده. فشايفين منظر الرجال اللي واقف كده، فوقفت كده، قلت طيب من وين نبدأ؟ إيش في شيء يلهمني يرجع حماسي اللي أنا أقدر أخده وأنقل وأحل شيء فيه في المجتمع؟ بعدين صارت شغلة جميلة جدا، أنا أعتبرها ثورة. نتكلم عن الثورة العربية والثورة، حصلت ثورة الكل يعرف عنها. الثورة هي كانت الثورة الرقمية، ثورة التكنولوجي، ثورة اللي خلت كل واحد فينا ماسك جهاز وقاعدين نصور بعض ونتواصل بالطريقة هذه. الثورة هذه بالنسبة لنا كانت نقطة محورية في كل شيء حتكلم عنه الآن. ليش؟ لأنه كل واحد فينا قاعد يستخدم هذه الأشياء اللي نشوفها. ممكن نستخدمها في أشياء تكلمنا عنها أمس، إنه أتكلم عن لبسي، أتكلم عن شكلي وكذا وهذا أوكي حلو، هذا التواصل الاجتماعي بطريقة معينة، ولكن هي الموضوع أكبر من هذا الموضوع. إنه وصلوا الغرب إلى قطاعات وبنية تحتية عميقة وعريقة في أشياء مختلفة اللي إحنا ما بنيناها. وتكلم عنها أستاذ حلمي أمس، إنه هو كفنان كان عنده صعوبة في نشر مادته أو في نشر علمه أو في نشر يعني إبداعاته. الفرصة اللي الآن قدامنا إنه هذه المنصات، ما أتكلم عن هدول سبيسيفيكلي أو أتكلم عموما، إحنا في نقطة محورية، إنه أي واحد فيكم مبدع ما عنده نفس الحجة اللي تكلم عنها حلمي أمس وقال إنه ما كان عندنا متاحف، ما كان عندنا كذا. اليوم أصبح إنستغرام متحفك الشخصي، أصبح سناب شات إعلامك الشخصي، بدل كاميرات تسوي معاك عندك سناب شات، أصبح فيسبوك طريقة أنك تدير فيها دكانتك. فأصبح عندنا فرص غير مسبوقة فإنه إحنا نوصل أعمالنا الإبداعية للمرحلة اللي بعد كده، لانتشار عالمي. طيب نيجي نتكلم، أوكي قاعدين نطلع عليه كل هذا نعرفه. أنا اللي جاي الزاوية اللي أبغاكم تفكروا فيها اليوم، إنه ما بطل عندنا أي حجة وما عندنا أي ليجاسي، أي يعني ما عندنا بنية تحتية. لما تيجي أنت تبغى تبني شيء من جديد، عادة إذا تأخذ أرض فاضية، اللي يفهم بالعقار سهل إنك تعمر عليها. إذا أخذت عمارة كبيرة قديمة وتبغى تهدمها وترجع تبني، صار شغلك أصعب جدا. فأنا
التفاؤل اللي شايفه إنه إحنا ما عندنا القطاعات، عدم وجود القطاعات هذه والمصانع والمتاحف هي ممكن نشوفها إنه فرصة بإنه نوجد شيء ننتقل عليه دايركتلي، يعني على طول من غير ما نضطر نهدم شيء موجود. فالغرب توصل لهذه الأشياء. صعب تقول لي فنان إنه اليوم اترك اللي أنت بتسويه وتعال اتكلم مع الجيل القادم عبر التقنيات الجديدة. حيقول لك طيب وكتبي ومتاحفي وكذا وكذا وكذا. اليوم احنا ما عندنا أو عندنا القليل، بس بغياب هذه البنية التحتية القوية أصبح عندنا فرصة إنه نبني دايركتلي على البلاتفورمز الجديدة اللي قاعدين نشتغل عليها. الفرصة هنا إنه مش نبني، ما بتكلم على رسمة ولا بتكلم على نص، أنا بتكلم على بناء عوالم جديدة وبناء يعني صرح جديد، بناء منصات جديدة نقدر نتعاون فيها مع بعض لنوصل للأجيال القادمة. الأجيال، إحنا جيلنا جيل الشباب، نعتبر حالنا شباب. جيل الشباب الآن هو المسؤول عن الجيل القادم. لما نيجي نتكلم مع الناس أكبر سناً ممكن ما يكون عندهم الخبرة والعلم، بس إحنا كجيل الشباب المبدعين في نقاط عندنا مش بس فرصة، عندنا مسؤولية واجبة علينا إنه نهتم بالأجيال القادمة. من تأملي في الموضوع وربطي لبداية القصة وجدت إنه موضوع الأطفال هي الفرصة الحقيقية إنه نعمل فرق في الأجيال القادمة. اليوم الطفل بكرة حيصير قائد، بعده حيصير عامل كذا كذا، هم الجيل القادم، الجيل اللي نقدر نأثر فيه. فبالتالي بعد ما حللنا الموضوع وبحثنا في الموضوع لقينا إنه في أكبر مشكلتين، هي التعليم والمعرفة وبناء جيل المعرفة، والشغلة الثانية اللي هي اللغة العربية. هدول من وجهة نظري أكبر خطرين نواجههم كمجتمع، والحل يطلع من عندنا. المعرفة، نبدأ بالمعرفة. المعرفة الآن كلنا نعرف. قبل شوي كنت أتكلم مع بنوتة صغيرة هنا، أقول لها إيش تحبي تقرأ؟ تقول لي أحب ألعب. واللي عنده أولاد يعرف هذا الكلام. اليوم اللعب صار جزء أساسي. ما في مشكلة، ما بنقول لعب سيء، ولكن إيش اللي بنلعبه، إيش المحتوى اللي قاعدين نستهلكه. هنا يجي الكلام إنه أصبحنا بعيدين جدا عن العلم والتعلم والمعرفة والشغف المتعلق في الحصول على شيء يفيدني كشخص أو يفيد المجتمع. الشغلة الثانية اللغة العربية. اللغة العربية برأيي، وممكن في ناس يختلفوا معي كثير، رايحة تجاه الانقراض. يعني اللغة العربية حتكون بعد فترة أنتيك ينحط على الرف عندنا، لأنه لا بنستخدمها في تعاملاتنا الشخصية، لا بنستخدمها في مؤتمراتنا كلغة رسمية أساسية، لا بنستخدمها في البيت ولا مع الأصحاب ولا مع الأولاد. ما في مشكلة، حنقول اللغة الإنجليزية جيدة، وأنا تعلمت معظم حياتي باللغة الإنجليزية والفرنسية، فما عندنا مشكلة باللغات الأخرى، ولكن نقول اللغة العربية هي ليست لغة، هي هوية، هي تراث، هي أشياء كتير. فإحنا عندنا مسؤولية أن نرجع اللغة العربية بقوتها للأجيال القادمة. طيب، أنا طرحت مشكلتين بس الحل واحد. الحل في أنه نفكر ونتعمق أنه في عملية أنه كيف يتعلم الطفل أو كيف يحب يتعلم الطفل. الترغيب والتحبيب شيء مؤقت. يعني كل السبل اللي نحاولها نتكلم عنها واللي ذكروها اليوم في الصباح، لورا ما قصرت، يعني هذه كلها أشياء مؤقتة ممكن تفيد شوية، ممكن الطفل يخاف وكذا، بس العلماء يقولوا إنه أهم طريقة في التعليم هي الانترنسيك موتيفيشن، أو يعني الاندفاع اللي يطلع من الداخل. طيب، لو نيجي ناخذ الانترنسيك موتيفيشن والاندفاع اللي يطلع من الداخل ونشوف إيش أهم النقاط فيها، حنلاقي نقطتين أساسيتين: المتعة والانسجام. فأنتوا قاعدين تقولوا إيش دخلنا إحنا مبدعين، إيش دخلنا في الكلام؟ لأنه هذه النقطتين هي اللي إيش دخلنا في الموضوع. المبدعين هم القادرين على أن يخلقوا تجارب فيها متعة وفيها انسجام للأطفال والشباب. الأكاديميين يعطيهم العافية، يعني عندهم علم رهيب، وعندنا بروفيسورز هنا ودكاترة، يعطيكم العافية، بس نحتاج نكمل بعض لنصنع تجارب فيها متعة
وفيها انسجام للأجيال القادمة، لأنه احنا دائما في التكنولوجي نقول أكبر عدو عندنا هو الهوم بutton، زر اللي تطلع منه تروح على التطبيقات الأخرى. أيام زمان ممكن ما تقدر تطلع من الصف ولا تقدر تطلع من محاضرة، لأنه الدكتور حيجي ويخانق عليك ولا كذا. اليوم بكل سهولة الطفل إذا ما عجبه الشيء التعليمي اللي قاعد يحصل عليه يقدر يضغط الزر وطلع وراح على لعبة تانية قاعد يطخطخ ولا يسوي أشياء غير مفيدة له. فاليوم الفرصة هنا إنه نخلق عوالم ونخلق منصات ونخلق محتوى بالتعاون الجماعي ما بين الرسامين، ما بين المؤلفين، المصورين، المختصين في الموسيقى، يعني كل أنواع الإبداع لازم يجي مع بعض عشان نخلق محتوى إبداعي يكون أساسه تعليم ونعزز اللغة العربية. كيف نعزز اللغة العربية؟ اليوم اللغة العربية فيها ازدواجية، بحيث إنه اللغة اللي نتعلمها هي اللغة العربية الفصحى، واللغة اللي نتكلم فيها مع بعض أو في البيت هي اللغة العامية. فالآن لازم نفكر بطرق حديثة وشوية يعني عصريا، وكيف نحبب الطفل بهذه اللغة. ما يعني لو أي واحد فيكم جاء ابنه على البيت يقول له أبي أريد أن أذهب معك إلى هذا، حتقول له يا ولد إيش بتكلم؟ صح؟ فاليوم إحنا يعني وحتى في لبنان شو عم تحكي، في سوريا كل لهجة، يعني في عندنا ازدواجية في اللغة. كيف نعالج هذا الموضوع؟ نعالجها بأنه نجعل اللغة العربية فيها متعة، نجعلها بسيطة. يعني أنا ويمكن أكاديميين بعد هنا حيمسكوني وخانقوا علي، بس اللي بقوله إنه نعم ما نترك هويتنا، بس في نفس الوقت نشوف اللغة ونرجع نبسطها. يعني اليوم بدل ما استخدم كلمة استفاق أو استيقظ، ممكن أستخدم كلمة بسيطة، أقول قام من النوم. يعني فهذه يعني في تقنيات كثيرة، واللغويين ممكن يزعلوا مني من النقاش هذا، بس أنا اللي بقوله هو فكر شوية مختلف، إنه بدل ما نخسرها تماماً وتصير في المتحف ونتصور معاها، لا نبسطها ونجعلها لغة خفيفة. زي ما بتكلم معاكم أنا كنت ممكن أجي أقول السلام عليكم كيف حالكم، بتكلم يعني اللي أنا مرتاح له وأنتوا قاعد تفهموني، صح ولا لا؟ فبالتالي الحل في الموضوع في التعليم واللغة والتعليم باللغة العربية هو إنه نجعلها ممتعة ونخلي الأجيال القادمة تنسجم معاها، بهدف إنه نصنع ونساهم في جيل المعرفة. جيل المعرفة يكونوا عرب وبلغتهم العربية وبتراثهم. ولو اطلعنا اليوم على المحاضرات اللي سبقتني أبدعوا جدا في توضيح وسهلوا شغلي بصراحة، تمام، لأنه أنا كنت ناوي أتكلم على أشياء بس غطوها، فأنتم شفتوا الفرق. فإحنا لازم نتعاون مع بعض نصنع العوالم اللي تشوفوها هنا. بدأت أنا بقصة البنت اللي شفناها في جبال لبنان في المنطقة النائية اللي ما فيها كهرباء، وقالت إنه قرأت القصة هذه على لمسة. فخلينا نشوف الآن في ثواني بسيطة إيش لمسة. اسمها لما، وكان في عندها فئة اسمها أمي. وبعدين لمسة، قصص وألعاب وأغاني حتخلي بالك فاضي وطفلك دايما راضي. حمل لمسة الآن. أحلى مقطع دحين. توتة توتة هزت الحتوتة. طيب فالطفلة في لبنان في الجبال في منطقة ما فيها كهرباء دائمة حصلت على قصة واستمتعت بمحتوى عربي تفاعلي فيه تراث وفي قيم وفي تعليم عن طريق لمسة. لمسة هو مشروع أنا حصل لي الشرف أنه أأسسه واشتغل فيه من أول يوم عبر السنين اللي فاتت، تقريبا 3-4 سنين. اللي سويناه انه دخلنا، طبعا اكبر نقطة حابكم يعني تركزوا معايا فيها، ودائما بس اسمحوا لي اقولها بالانجليزي، هي فكرتنا كانت انه to create an ecosystem
not an ecosystem. تمام؟ اللي فهمني. فهذا اللي نشجع فيه اليوم. مش من المشاكل الأساسية اللي عندنا إنه الإيجو حقنا كبير جدا. إذا أنا رسام أو أنا عندي شهادة أو عندي دكتوراه أو كذا، يجيني شخص ثاني مبتدئ شبابي كذا نقول له لا لا وكذا ونصعب المواضيع. إحنا شلنا هذه العقلية ودخلنا بعقلية منفتحة جدا وخلقنا عالم من العوالم اللي كنت أتكلم لكم عنه. ما في أحد إلا تعاوننا معه. كل الرسامين، كتب الأطفال، المؤلفين، اللي ينشئ الموسيقى، الإعلام، الحكومة، يعني مسكنا هذه القضية والرؤية وجمعنا الكل حوالينها بتعب. يعني ما أقول كان الموضوع سهل، يعني كرسنا حياتنا لأنه نؤمن أنه الأطفال العرب يحتاجوا شيء زي كده، وخلقنا هذا العالم. وبالتعاون بدأنا نشوف ما أسميه نجاح، بدأنا نشوف بوادر خير. يعني اليوم أهم شيء اللي كنت بقول لكم إياه في البداية، إنه موهبتي اللي اكتشفتها إنه ما أعرف أرسم أنا ولا أعرف أسوي أي واحد من الأشياء هذه، بس أعرف أحل مشاكل في المجتمع عبر تقنيات، عبر حلول. واليوم بالتعاون هذا أكثر من 3 مليون طفل عربي استفاد من هذه القصص، وانقرأت أكثر من 250 مليون مرة. هذا أنا ما أعتبره نجاح، أعتبره بداية مشوار اللي نحتاج كلنا مع بعض نكمله للأجيال القادمة. أبغى أترككم مع هذه الصورة. طبعا هذه الصورة ما لها دخل بالمحاضرة، بس إنه أحب هذه اللوحة الفنية. لا، في زيارتي الأخيرة لمعرض إريك كارل في أمريكا، وهو معرض يعني يعتبر في شمال أمريكا الشمالية، يعتبر من المعارض الأساسية للفن الخاص بالأطفال. فرحت زرتهم في إريك كارل، أبغى أشوف كيف بيفكروا وكيف يعني يطبقوا النظريات هذه. مين فيكم يعرف كتاب الدودة؟ The Very Hungry Caterpillar. تمام. هذا الكتاب انباع منه أكثر من 350 مليون نسخة عالمياً بلغات مختلفة. فلما سألت إريك قلت له إيش معنى هذه الفراشة الجميلة؟ قال لي أخذت الكاتربيلر أو الدودة البشعة القبيحة عشان أقول للأطفال إنه عادي تكون مختلف، عادي تكون أنت في عالم يعني مش جميل، ممكن حوالينك حروب، حوالينك يعني حدود كثيرة ومشاكل، بس ناخذ هذه الفكرة ونخلي الطفل ينطلق بخياله بهذه الأجنحة الجميلة عشان يشوف عالم جميل، يشوف عالم المعرفة، يلف حوالين العالم من غير أي قيود اللي إحنا كمجتمع حطيناها وشفناها في محاضرة لورا الصباح. النقطة اللي أبغى أترككم فيها إنه اليوم إحنا بدأنا اطلعنا على العصر الذهبي والعلماء، وكل مرة نجلس في الديوانيات أو في كذا في المجالس نذكر الله، أيام ابن خلدون، أيام ابن سينا، كذا فلان، نذكر هدول العلماء، بس الحقيقة أنه هدول خبر كان، يعني هذا شيء كان في التاريخ ممتاز جميل نقتبسه. بس إحنا اليوم عندنا فرصة أنه نصنع من المبدعين اللي هنا حواليننا علماء ومفكرين ومؤثرين. وين يوسف؟ يوسف موجود؟ يوسف صديقي. أوكي. في عندنا مبدع اسمه يوسف، كان معانا موجود يمكن برا. يوسف اخترع خط عربي الآن أبل اقتبسته وصار يوصل لملايين الناس. أي عربي في العالم يستخدم أبل يستخدم الخط اللي يوسف اللي معانا موجود هنا اخترعه. فنبغى أكثر من يوسف، نبغى أكثر من لورا، نبغى أكثر من كل واحد فيكم. أوكي نتكلم عن العظماء اللي سبقونا ممتاز، بس اليوم عندنا فرصة بالتقنيات والمنصات والعوالم هذه إنه نصنع أسامي لكل واحد فينا، نصنع أهم من الاسم والشهرة، نصنع نتائج ونحل مشاكل في المجتمع. أشكركم أشكركم أشكركم. شكرا بدر. هيا بنا لنأكل شاطر ومشطور وبينهما طازج. لما لا؟ أنت سرت نقطة مهمة جدا وهي اللغة، وهي إنه ساعات بنقعد نحافظ على اللغة بطريقة ونعمل مجمع لغة عربية يخترع في كلمات ونحافظ على اللغة، واللغة بتموت وإحنا ما بنستعملهاش.
وفي لغات كده زي الفرنساوي ممنوع تستعمل الويكند ولا كمبيوتر، ولازم نحافظ على اللغه ونحافظ على الكالتشر ازف ان اللغه ده وعاء ثقافي حضاري فقط، مش اداه للكوميونيكيشن او التواصل. بس بيحصل بقى ساعات لغات بتسيب نفسها تتدهور زي الانجليزي، اي كلمه جديده يحطوها في القاموس حتى لو كانت شركه زي زيروكس ولا كلينكس ولا يخترع سيلفي جوجل يحطها في القاموس ويدخل، وبياخد في كلمات من العربي كتيره جدا مستخدمه في الانجليزي، من الالكوهول والقطن many things. فهل نسيب كمان اللغه تتدهور عشان تتطور وتبقى حيه؟ يعني انا كمان زي ما لما الولد دخل كلم ابوه باللغه العربيه الفصحى وما فهمش، انا كمان ساعات بنزل في مصر ما بفهمش، رحت خدت التليفون لا بتاعي. مصر غير يا حبيبي. لا مصر غير. مصر اصلا خدت التليفون مبدعين بتاعي في كل حاجه. رحت عند بتاع محل الموبايل عشان اغير الشيب بتاع الموبايل، لعب فيه كده شويه وبعدين جيت اشغله ما اشتغلش مش عارف ايه، قال لي لا هندسه كنك وبعدين راستر. شو كنك وبعدين راستر دي؟ قعدت افكر ايه كنك وراستر دي، طلع كنك دي جايه من فعل كونكت مرفوع بالضمه، وراستر جايه من فعل ريستارت مكسور بالكسر. لا عشان كده قلنا مصر مبدعين. طيب وجهة نظري الشخصية في الموضوع انه دائما الصراع ما بين انه نحصل خط وسط، يعني محل وسط. اكبر قضية في ادب الاطفال ولا حتى في اداب كثير هي يعني المعادلة ما بين الواقع والخيال. فاحنا اليوم هذا السؤال الاكبر، انه هل نبحر في خيالنا؟ هل نبدع لدرجة إنه ما في رولز أو ما في يعني قواعد، أو نرجع للواقع القوي الصلب؟ فهي لازم هي معادلة برأيي، يعني ما لها حل وسط. أنا اليوم لو هذه المبادرة كنت مربوط بوزارة معينة أو بجهة رسمية معينة كان ما سوينا ولا وصلنا. ليش؟ لأنه كان قعدنا زي ما تفضلت، قعدنا في محاضرات وفي مؤتمرات نتكلم عن ماذا واجب الكذا وفاذا وهذه صارت كثير. يعني لما اكتشفوا الأدب الأطفال إنه قديش مهم، العرب انشغلوا في عشرات السنين يتكلموا عن أهمية أدب الأطفال. طيب يا عمي خلاص كلام، يعني خلينا نطلع ونطبق ونغلط على ليلة الأدب ونغلط ونظبط، نغلط ونظبط. فاحنا دائما نقول للأكاديميين اللي يجوا يكلمونا يقولوا أنتوا غلطوا في حق اللغة العربية، يقولوا طيب تفضل معنا ونظبط مع بعض. يعني في مثل يقول لك اغلط وبعدين تأسف. فاحنا بس في نقطة مهمة جدا، هي يعني ساعات في فرق بين اللغة بتاعت العقل ولغة القلب، ولما بيبقوا لغتين بيبقى في انفصام. حصلت في التاريخ زمان في إيطاليا لما كان اللغة اللاتيني ابتدى الشعب يبطل يتكلم باللاتين، فبقى عندك لغة اللي بنكتب ونقرا بيها ولغة اللي بنتكلم فيها، وده اللي بيحصل النهارده. بس لما ايطاليا قالت لللاتين خلاص هتتركن على الرف، وخدوا السبوكن ايطاليان وخلوه هو اللغه اللي بيتكلموا وبيقروا فيها، بقى في وحده ما بين العقل والقلب. ده كان في التزامن مع بدايه الرينيسانس. فمهم كمان ان يبقى في الاينمنت ما بين العقل والقلب في اللغه اللي بنستعملها. وعشان كده لما نيجي نتكلم ساعات ليه النهارده مثلا اقول اتكلم بالعربي ولا بالانجليزي، الانجليزي اللي بتكلم بيه هو اللي بكتب بيه هو اللي بفكر بيه، نفس اللغه. فانا بيتهيألي انه مهم ان احنا نقدر نوصل للغه ما نضطرش ان احنا نكتب بلغه ونتكلم بلغه ثانيه. مش بس كتابه. يعني انا امس في الليل كنا بنناقش هذا الموضوع. تعودنا انه نسمع ونستشعر الانجليزي بسلاسه وبمشاعر اعلى من العربي. يعني اوكي ممكن كلنا نفهم عربي، بس اذننا وروحنا فصلت من استيعاب الجمال اللغه. يعني فزي ما تكلمت ممكن افهمها بس تطلع جافه وتطلع زي كانك سامع محاضره، بس ما بتستشعرها. عشان كده ممكن انا اكون بتكلم معاك وحنسويها بعد شويه برا، حنتكلم انجليزي مع بعض، يعني عشان اوصل لك فكره كده يعني او نكته كده. الحل احنا دائما نتكلم عن الحلول. الحل احنا انسانه، اوكي؟ الحل انه كل واحد عنده طفل او احد حوالينه انه من هو صغير يعودوا على سماع اللغة العربية والتعبير باللغة العربية. صح. هذا الحل. يعني ما نقدر نيجي لواحد عمره 20 30 40 سنة نقول له اسمع انت انسى المصطلحات اللي تعرفها والمشاعر اللي تعرفها، لانه الكلام هو مشاعر. صح. يعني الكلام ليش غنيت لكم الصباح؟ عشان نحرك مشاعركم شوية، تمام؟ فالكلام هو مشاعر. فإذا احنا فصلنا الذكريات والمشاعر من اللغة صارت فاضية.
فالحل انه نشتغل على الاجيال القادمه ونجعل اللغه بسيطه والذكريات مربوطه باللغه. في اي اسئله؟ من دحين اقول لك انا اسف، انا حاسس سؤالك شويه شديد. لا يعني حقيقة أول شيء يعني المؤتمر هذا أو شو اسمه النشاط يعني ما بيعبر عن مجتمع كبير. الناس اللي موجودين هنا مع احترامي لكل منهم، حبي لهم وحقيقة إعجابي بكثير منهم كشباب يعني وكهذا، ما يمثلوا المجتمع ككل، يعني يمكن أقل من 1% النوعية الموجودة هنا. فالآن إذا أنت مثلا بتشوف إنه هذه المجموعة الصغيرة حتغير مجتمع كبير عالمي، مش يعني بس عربي. يعني مثلا اللغة العربية ما هي بس للعرب، مربوطة بالمسلمين. يعني أنت بتتكلم على 1 من 5 من الناس، 1 من 5 من الناس لازم يكون عربي أو إسلامي. فهذا الكلام حقيقة كثير فيه أشياء سلبية كثير جدا يعني وهدام. يعني اللغة العربية بغض النظر عن أنت والأنا ولا اللي قبلي ولا بعدي، كيف لغة كبيرة جدا وحتعيش من حالها. في لغات مثلا في دول صغيرة في أوروبا إلى الآن استطاعوا إنهم يحافظوا على لغاتهم. عندك مثلا اليهود بالنسبة للمسلمين والعرب يعني ما يمثلوا ولا 1 إلى 100. نشاطهم الفكري إنتاجهم بلغتهم، بالرغم أنهم عاشوا ظروف وتوزعوا حول العالم يعني، لكنهم كمجموعة صغيرة يعني بينتجوا أكثر من العرب والمسلمين. بس مو هذا لأنه لغتهم أحسن ولا هم أحسن وكذا، لأسباب يعني كثيرة موضوعية. فحقيقة يعني من المؤسف إني أنا يعني يعني أو إنك أنت بتشجع الناس على أشياء متعارضة. مثلا مرة تقول لهم اللغة العربية ما تنفع شيء، بعد مرة تقول نصلحها وما نصلحها زي كده. فاللي بقوله إنه يعني بغض النظر عن إيش تفكير المجموعة هذه، اللغة العربية يعني أكبر مننا بكثير، وحتجلس بغض النظر عن إيش اللي نسويه أو إيش اللي ما نسويه. لا كلامك صحيح 100%. وأنا كرست 4 سنين من حياتي الآن يعني أخدم اللغة وأحبب الأطفال فيها. فهو بس طرحنا في مؤتمر إبداعي زي كده إنه نشجع الجميع إنه يساهموا في الإبداعات في اللغة ولخدمة اللغة. طبعا قلت لكم قبل شوية في ناس حيعارضوا، ولما ضربت المثل اليهودي في يعني في زوايا مختلفة سياسية وقيادية وكذا، بغياب هذه الأشياء عندنا في العالم العربي لازم كل واحد فينا برأيي يعمل اللي يقدر عليه. لو كلنا استنينا يجينا حصان، واحد على حصان معاه سيف، هذه الأيام راحت، هذه الأيام راحت. لازم نفعل. وأنا ليش بقول؟ لأنه اليوم اللي ساير في التعليم، لو التعليم ضل أكاديمي بحت بطريقة وأساليب التعليم هذا، والمبدعين اشتغلوا لحالهم واللغويين اشتغلوا لحالهم، ما حنقدر نوصل. احنا كنا تكلمنا قبل شوية على موضوع الدافع الداخلي. اليوم قد ما وانا عندي ولد وبنت، يعني انا اشوفها في البيت عندي، ادم عمره 6 وجوري 8. لما اجي اعطيهم شيء، يعني انا من طفولتهم الى الان يدرسوا بالعربي، بس تعال شوف لما نشغل لهم لعبة لديزني بالانجليزي ايش يصير فيهم؟ ينسوا كل اللي علمناهم، يعني يروحوا ينطوا عليه. طيب هذا الشيء حقدر انا اوقف فوق راسهم طول الوقت واقول له لا انت لازم تتعلق بالشيء العربي؟ لا. فنتحدى او نواجه المتعة بالمتعة، نواجه المغريات اللي عندهم بمغريات عربية، من غير ما نتنازل على لا قيمنا ولا عاداتنا ولا تقاليدنا ولا أسس اللغة العربية. عشان كده أنا أرجع أقول لك أنا لا أشجع ولا مبادرة تتنازل عن الأسس والقواعد اللغة العربية ولا القيم العربية. وأنا أكبر مثل قاعد أتكلم معك بالعربي، تمام؟ فأنا ما شفت وين إنه طلعنا إنه أنا بالعكس اللغة العربية هي شعاري وماشي فيها يعني. فما يمكن حصل يعني سوء فهم لي أي نقطة أنا قلتها وأعتذر. حبيت أعقب على كلامك. جدا أسعدني لما قلت أن لغتنا العربية هي هويتنا، وبالفعل يعني فقط بمجرد وجودك في هذا المؤتمر
والتحدث باللغة العربية هذا مثل أنك متمسك في هويتك. في شغلة أنت قلتها أن في جاب كبير بين العصور أيام قبل الأندلس وأمجادنا، وهي أشياء جدا جميلة وجدا لنا حضاراتنا، وحضاراتنا أعتبرها أنا جدا عريقة. لكن هذا الجاب أنا أشوفه هو تكاسل من جيلنا الحالي. لو كل فرد في جيلنا الحين ينظر مثلا للحمراء، ينظر للفن اللي فيه، أو ينظر لخطوطنا، جمال الخط العربي بذاته، فأظن هذا بحد ذاته يخليك أنت تبدي نقطة بداية حق الإبداع. وهم أن ما تشوف أن ثقافة الغرب هي اللي واو، إحنا ثقافتنا أكثر من واو. فأنا أجد بالعكس اللغة العربية هويتنا. وهم من هذا الباب حابة أوجه اقتراح للمسؤولين في نقاط. بالأمس كان في بعض زوار من الدول العربية للأسف ما عندهم، يعني كان في بعض المتحدثين باللغة غير العربية، فكانوا حابين المادة، حابين السبجكت، فقالوا لهم اسألوهم هل ممكن في أحد يترجم لنا من الأجنبية إلى العربية. للأسف ما كان في بالهيدفون، فقط موجود عندهم الخدمة اللي هي من الأجنبي إلى من العربي إلى الأجنبي. فأقترح إضافة هذا الشيء، لأن بالعكس هذا اعتزاز باللغة العربية. أنت ذكرت الحمراء، ويقول الشاعر في مدخل الحمراء كان لقاؤنا ما أطيب اللقيا بلا ميعاد. وأيضا فعلا يعني نقطك حلوة، وأعتقد القائمين على نقاط يعني كل سنة يحاولوا يحسنوا، وهذه من النقاط ممكن يسووها السنة الجاية وإن شاء الله للأفضل. بس الكلام إنه فعلا ما حد يشجع على إنه، وكلام اليوم اللي شفناه من في الكوميكس، يعني لما تكلمنا عن الكوميكس والرسومات كان بالعكس الكل بيشجع إنه ناخذ الهوية ونطلع فيها. يعني أنا دائما أضرب مثل، ديزني أخذت ألادن علاء الدين، أخذته جات درست عندنا الوضع، وأخذت علاء الدين عندهم وسووه باكجينج ورسلوا لنا إياه وعجبنا فيه والألوان والكذا. طب ليش أخذوه؟ سؤال، ليش ركزوا على شخصية علاء الدين؟ لأنه في ألوان وفي أشكال وفي بهارات وفي واحدة حلوة عيونها كده وفي واحد كذا، وفيها هذه الأشياء موجودة عندنا. لا، وعندنا أفضل من كذا، يعني أفضل، عندنا الأصالة، عندنا الجمال، عندنا الشعر. مثل الحين ما تفضلت مساعة بحديثك، قلت شعر حق نزار القباني هو اللي خلاك ترسم الرسم بالضبط. فعندنا محتوى قوي جدا وثري، لكن للأسف قاعد أقول لك إن التكاسل. لا تخافي، المبدعين هنا حيطلعوا ويبدأوا يرسموا ويكتبوا ويتعاونوا مع بعض. شكرا. احنا للأسف الوقت خلص، أي سؤال؟ أنا شايف في أسئلة، ممكن نقعد برا. تمام. في مايك. كونك كويتي عايشين في مجتمع كويتي، اللغة العربية قاعدة تنضبط بالنسبة حق الجيل الجديد. معليش بس نجيب لك مايك لأنه كلامك مهم. بالنسبة حق اللغة العربية، بالنسبة حق الأطفال، وأنا قاعد أتكلم عن الأمهات اللي يجيلي، فأبنائهم من عمر 2 3 ل 14 15 سنة، اللي احنا يعني واحنا نسبة مو 1%، أكثر من 1%، وخاصة الحين التوجه حق المدارس الخاصة كثرت بدل المدارس الحكومية. فعندنا جيل من الأطفال ما يتكلمون لغة عربية، ويتكلمونها حتى لو جدا ضعيفة. شخصياً أعرف وايد أطفال، أنا أتعامل مع أطفال كوني في مجال الرياضة، فأتعامل مع أطفال 11-12 سنة من عمرهم ما يتكلمون غير يمكن 2-3 عربي، مع أن أمهم وأبوهم كويتيين دارسين لغة عربية يتحدثونها بطلاقة. فضعف اللغة العربية موجود، وإحنا حتى إحنا جيلنا تعلمنا نتكلم بالإنجليزي أو نعبر عن شعورنا ونعبر عن أشياء ثانية بالإنجليزي، صار عندنا أسهل من إحنا نتكلم باللغة العربية. فأنا أتكلم كجيل، الأجيال القادمة اللغة العربية قاعدة تصير فيها مشكلة، وإذا إحنا بنستنكر هالشيء بنقول لا ما عندنا مشكلة ولغتنا نعتز فيها، بس للأسف قاعد يصير في عولمة، وقاعدة تصير اللغة الإنجليزية هي اللي قاعدة تطغي على كل شيء. فلازم نحصل حلول، يعني لازم نوجد حلول. ويعني إحنا نتعامل مع ملايين الأطفال، ويوصلنا آلاف الرسائل من الأهالي، وكلهم يقولوا نفس الكلام اللي بتقولي، سواء من يعني كافة يعني طرائف المجتمع وكذا. يعني عندنا حتى يعني أنا أولادي يدرسوا في الإمارات لأنهم يتعلموا باللغة العربية، فيحسوا حالهم غريبين، يعني غرباء ما بين
الناس هناك، لأنه حتى الشباب الإماراتيين الكذا يعني أكثر مرتاحين للغة الإنجليزية. فموجود طبعا السعودية، المملكة العربية السعودية نحييها، نعطيها صفقة. يعني المملكة العربية السعودية ما زالت متمسكة باللغة العربية، وأنا يعني قضيت سنين طويلة في حياتي من السعودية، لسه اللغة العربية هي اللغة الأساسية، تمام، في المدارس، في المقاهي، في كل محل. بس مجرد ما تطلع ترسل مئات آلاف المبتعثين برا ويرجعوا، إيش حيصير؟ بارادايم شيفت. ما بنشوفه الآن بس حنشوفه. فإحنا بنتكلم إذا عندنا رؤية، وهنا الفرق. يعني تكلمت حضرتك عن اليهود يشوفوا ويخططوا. يعني هذا الفرق من إنه نقعد مثلا نتكلم على أمجادنا السابقة أو نخطط ونشوف رؤية ونفعل شيء. ممكن نغلط وممكن نصيب، يعني في مجال الغلط دائما، بس الحركة بركة زي ما يقولوا. يعطيكم العافية. حياك الله. يحييكي. أنا بوافق معك 200%، وشئنا أم أبينا يجب أن نواكب العصر. المؤسف بالموضوع أنه نحن نفتقر إلى التفكير النقدي critical thinking، ولذلك مرتخيين. بس أنا معك أنه لازم نحسن نطور باللغة حتى نحبب أطفالنا، وبذات الوقت توازياً نتمكن من لغات أخرى، لأنه كمان شئنا أم أبينا هذا عالم معولم، إذا بدنا نعيش فيه بدنا نتطور. وشكرا. شكرا. شكرا شكرا شكرا. يعطيك العافية. شكرا.